السلام عليكم، رجعنا لكم مسابقة جديدة و12 سؤال جديد لليوم. امبارح فاز تيم لأول مرة من أشهر بفوز تيم، وراح يبلش تيم اليوم. يلا يا تيم، صحاب سؤالك لليوم. التاسع يا تيم، في أي دولة تأسست شركة ويلسون للمنتجات الرياضية؟ في شركة اسمها ويلسون، إيش اسمها؟ ويلسون. هي شركة منتجات رياضية، يعني بوط، طابات، هي شغلة تبعات رياضة. هاي وين تأسست الشركة يا تيم؟ أوروبا. بلجيكا، الصين، الهند، أمريكا. الصين. غلط. أمريكا. أمريكا بتخسر أول 9 يا تيم. أول 9 بتحل للطابق الثالث. يلا على الثالث. تيم بيروح على 9 وبتروح 4 لمحمد و4 لنيرمين. 4 لمحمد و4 لنيرمين. وين الواحد؟ مين الواحد؟ أنا أخذته. يلا مين تاني كان؟ نيرمين. يلا يا نيرمين، عم استناكي. عرفته. اسحبي سؤالك. يلا عرفتني. سكروا يا محمد. خبرتي. يلا اسحبي سؤالك. خلاص ما في مشكلة. أمي. يلا خليه، ما بصير. قد بقد. 7 يا نيرمين. ما هو الرمز الرسمي لشركة والت ديزني؟ والت ديزني هي شركة برامج أطفال، تمام؟ إلى برومو أو شكل هاي رمز لإله، تمام؟ مثل حرف أو هيك رسمة، هي رمز إله. إيش رمز شركة والت ديزني؟ وين ما بعرف. رح أعطيك خيارات: باز ليتر، ميكي ماوس، بطوط، بندق. بطوط. لا. أول واحد الشيء. باز ليتر، ميكي ماوس، بطوط. أنا أقول بازكتي. باز ليتر. أي. غلط يعني. بطوط. ولا بطوط. هو ميكي ماوس. ميكي ماوس ثاني وحدة، ما هي آخر وحدة يا تيم. يعني كنتي ناقص 4 بتصيري ناقص 3، بتصفي الثاني جنب تيم. محمد بصير أول واحد. يلا يا محمد. 12 سؤالك. 12 يا محمد. شيء تفرزه الزهرة أو الوردة. شيء بتطالعه الوردة، إيش هو؟ أنا بعرف. شهيق، رحيق، زفير، شوك. شو؟ غلط. زهيب لفوق. غلط. غلط. هو رحيق ثاني وحدة. رحيق ثاني وحدة. رحيق العسل. عم بقول بتطالع على الوردة، مو بطلع لا بطلع للوردة، من جوات الوردة. حي الله وردة. حي الله وردة بتطالع. رحيق هو العسل. رحيق. ما شفته. رحيق اسمه رحيق، ما بتشوفه انت. تجي النحلة بتجمعه. والله بابا انا اخذت ال 12. اي رحيق. تايم بياخذ 12. خليك محلك. تايم بياخذ 12 يصير زائد 3. كلها بصير زائد 3. ايش هتعطيها نرمين؟ ومحمد بصير ناقص 8. محمد بيروح للاخير. انا نرمين بتم محلها وتايم بيصير اول واحد. محمد ناقص 8، تايم زائد 3، نرمين ناقص 3. ما هي؟ بابا زائد 3. نرمين ناقص 3. دورك يا تيم. يلا اصحاب يلا، لانه الله صار تيم اول واحد. 1. من الذي كان مع النبي؟ طبعا سؤالنا اسئلتنا الدينية اليوم هو عن غزوة بدر، يعني حرب بدر. من الذي كان مع النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يدعو الله بأن ينصر المسلمين؟ في غزوة بدر النبي صلى الله عليه وسلم صار يدعو انه الله ينصر المسلمين، تمام، على المشركين. مين كان مع النبي وقت هو عم بدعي؟ سعد بن معاذ، سعد بن ابي وقاص، ابو بكر الصديق، عمر بن الخطاب. مين يا تيم؟ سعد بن معاذ، سعد بن ابي وقاص، ابو بكر الصديق، عمر بن الخطاب. انا واحدة. سعد بن معاذ، عمر بن الخطاب. غلط. ابو بكر الصديق. ابو بكر الصديق بتصير زائد 2 يا تيم. زائد 2 ونرمين بتصير ناقص 2. دوري
زائد 2 ناقص 2 دور نيرمين. دور نيرمين ناقص 2. إذا هو أبو بكر الصديق. يلا أروح أحطه الجنب. 6 لا 6. 10 خلاص عرفوا يا يتيم. تعال هون 6 6. عرفوا يا يتيم. فتحت سكر هاد. 12 حطوا على الزيت 12. 6 يا نرمين. تحزورة. في شي بتشوفيه بالليل 3 مرات وبتشوفيه بالنهار مرة واحدة. رح أقول لك إياها بالفصحى. ما هو الشيء الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ لا أكل ولا شو لا هذا بشي هو بالكتابة. ايش على الكتابة؟ مدرسة لا شلون يعني في شيء تراه في الليل 3 مرات. ثقافتي لا وفي النهار مرة واحدة. وظايف لا بالمدرسة ولا علاقة باليوم؟ ايش علاقة؟ بالكلمة نفسها. بالكلام. أولى. لا تخد ما هو الشيء الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ ايش يعني؟ الصبح لا الليل النجوم ما عرفتي يا نرمين. بابا قرب يا ولد قربت لك يا عوض في الكلام نفسه. يعني بابا الكلمة انت هتقولها في الكلمة. ايوه انا قلت لك الكلمات قلت غلط. في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة. ليل ايش الليل؟ قلت الجواب ما عرفتي يا نرمين. اخر مرة استنى بابا نفكر فيها شوي. حطينا حرف ما هو حرف واحد ما في غيره. حرف واحد هو. لا بابا اخلص. ما بغش بس حرف واحد هو. شلون في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة. مرة واحد ايش هو؟ واحد بابا ايش هو واحد؟ لك واحد لا حدا عارفه؟ انا كمبيوتر لا انا بابا انا خسرت نيرمين. نيرمين كنتي ناقص 2 صرتي ناقص 8. هو حرف اللام. حرف اللام في الليل. الليل كم حرف لام فيه؟ مين فيه 3 مرات. الليل 3 لامات. وفي النهار. النهار في حرف لام وحدة. لا ايه لك النهار حرف لام وحدة. قلت لك بالاحرف. قلت لك في الكلمة نفسها. في الليل وفي النهار ناقص 8 بتصير يا نيرمين. اذا حرف اللام ما غش. ما عرفتي انتي. شغلي مخك. 2 انت شو كان معك؟ انت خسرت 12 ناقص 8 كان معك. 2 يا محمد. انت ناقص 8 قد محمد. قد بقد. ماذا رأى النبي في رؤياه بعدما غفى في العريش وقت معركة بدر؟ وقت معركة بدر النبي صلى الله عليه وسلم أخذ له قيلولة. تمام. قالولي بالقيلولة ايش شاف يا محمد؟ ايش شاف يا محمد بالقيلولة؟ شاف جبريل ومعه 1000 من الملائكة، ولا شاف ميكائيل، ولا شاف عزرائيل، ولا شاف إسرافيل؟ صح يا محمد. شاف جبريل ومعه 1000 من الملائكة اجوا يقاتلوا مع المسلمين يوم بدر. فبتصير يا محمد ناقص 6. بتحول للمركز الثاني. ما حطرح نرمين للمركز الثالث ناقص 8. دور تايم معك زائد 2 لحد يطلع. لساتك الأول. بابا عشان نربح بعد ربحنا كله عم بنزل بالناقص اليوم. يلا طقونا عين طقنا عين 3 يا تايم. عين كم كان عدد المشركين في غزوة بدر؟ قتلنا عين انت غزوة بدر ايش قد كان عدد المشركين من الرجال؟ 1000 314 500 100. بابا انا مو عم بقول 500 ما شاور 5000. يلا اعطيني 1000 ولا 314. شاهد السؤال كله كم كان عدد المشركين في غزوة بدر؟ 1000 314 500 100. 100 لا 500 غلط.
ألف محمد بياضو 1000. تايم بيخسر 3 بتصير ناقص 1. كان عدد المشركين في غزوة بدر 1000. شقد كانوا؟ 1000 بتصير ناقص 1. بتصير ناقص 1 يا محمد. سيدنا محمد واثنين شاف 10,000 من الملائكة. 1000 من الملائكة. هذول كمان مشركين 1000. ايه كانوا 1000. هلا بنشوف بعد شوي في سؤال شقد كان عدد المؤمنين. لذلك اجوا الملائكة دعم للمسلمين لأنهم قليل. إذا ناقص 1 تايم. محمد كان ناقص 6 وبتاخد 3 بتصير ناقص 3. لسه تايم بالأول. نرمين ناقص 8 على حاله. دورك يا محمد. دوري بابا. لا دورك الأخير. فتحوا. سكروا. 8. من الذي حصل على أول براءة اختراع لقلم رصاص قابل لإعادة التعبئة مع آلية دفع الرصاص؟ رح أشرح لك إياها بالعامية مشان ما نطول السؤال. قلم رصاص الكباس اللي عم تشتروه هلا انتم، مين اخترعه؟ أنا رح أقول لك. عارفة بس شوي. ممكن الآن كده نستخدم ملان نستخدم ملان رصاص. أي هلا إحنا اخترعناها. هلا قلم رصاص الكباس مين اخترعه يا محمد؟ جابرييل ريدل، سامسون موردان، وجون إسحاق هوكينز، توكوجي هاياكاوا، كونراد جيرنر. جاهدة. جابرييل ريدل، أنا بعرف. سامسون موردان، وجون إسحاق هوكينز. هدول مع بعض؟ اي. توكوجي هاياكاوا، كونراد جيرنر. كورسيشو اللي هن الاثنين. الاثنين صح يا محمد، برافو عليك. اللي هن سامسون موردان وجون إسحاق هوكينز. بكون ناقص 3 بصير معك زائد 5 بصير المركز الأول. زبطت زائد 5 يا محمد. تايم بيروح على المركز الثاني. نيرمين بتكون ناقص 8 الساعة. هلا سؤالك يلا. حابي سؤالك. 11 يا نيرمين. السؤال موجه لك يا نيرمين. هو تحزورة بس إلك خيارات. تمام. بابا أنا وش بدي أعرف حلوة أنت تعطيني خيار. أخت خالتك وليست خالتك مين بتكون؟ أمي. السؤال له. أخت خالتك وليست خالتك مين بتكون؟ هاي عرفته. خالتي. أمي. أمك صح. أمي صح. جوابه صح تيم، برافو عليك. صح أمي. بس السؤال إله يا تيم. 11 كانت ناقص 8 بصير زائد 3 بصير المركز الثاني. تيم بصير المركز الثالث. يلا معك ناقص 1. يلا يلا محمد زائد 5. يلا زائد 3 بناقص 1 ب5. دور محمد يلا. دولي 5 إنجليزي كله لك. 5 الإنجليزي كله لك يا محمد. الكلمة بتعرفها بتزيد لك علامة، والكلمة ما بتعرفها بتنقص لك علامة. تنقص. تمام. فاش قد بتعرف تزيد وش قد ما بتعرف تنقص. فينا احنا ناخده؟ لا ليش؟ خلاص اسم تطلع له الخامس. هن 5 كلمات، كل علامة كل كلمة لها علامة. محمد أول كلمة ألويز. ألويز. فيها خيارات؟ بابا ماش تعطيني تلميحة؟ راح أعطيك خيارات. تلميحة. آخر، حيوان، غضب، ودائما. حيوان دائما مع بعض لا لحالة. اوكي. دائما صح يا محمد. علامة بتصير زائد 6. عندي أنيمال. أعطيني. أنيمال. أنا بعرفه. قولي. لا. أعطيني. راح أعطيك خيارات. غضب، آخر، حيوان. حيوان صح بتصير زائد 7. أند زائد 8. أنظر. أعطيني. أنظر غضب وآخر. غضب. غلط. بتصير زائد 6. صفى عنا أنجري هو غاضب. غاضب بتصير زائد 7. بيصير معك زائد 7 يا محمد. تحصل من 5 2 بتصير زائد 7. دورك يا نرمين. معك زائد 3 كمان. في 4 في شيء. شو كم معك أنت؟ زائد 7. سحبي سؤالك يلا. 4 في 2. خذ كفتك أنت. أنا 10. 10 يا نرمين. صوت الثعبان الحية
ايش اسمه؟ هو بس ايش اسمه هذا الصوت؟ يلا تاخذ نقطة. الحفيف، الهديل، الثغاء، الفحيح. استنى بابا أول اسم بسميه الحفيف. هيك أفها اي. كم هي الهديل. هيك لا الهديل لا. ما تلاقي. الثغاء. ايوه الثغاء. هذا خنزير. الفحيح. يبقى أول واحدة ورابع واحدة. في بناتهم وحدة، يا أول وحدة يا آخر وحدة. الحفيف لا شيء والفحيح لا شيء. عرفته. 4. صح. الفحيح. الفحيح صوت الثعبان فحيح بفح الأفعى. لازم كلها عشان الترجمة. لا ما تعمل إذا بتصير يعني مين زائد بابا لا تعمل. 13 زائد 13 بتصير بالمركز الأول. بابا لا تعمل. زائد 13 بالمركز الأول. محمد 7. سألك سؤال يا تيم. بابا لا تعمل. السؤال الرابع هيك الله خلاص. السؤال الرابع يا تيم. عرفنا إنه عدد المشركين شقد كانوا 1000. ايه. تمام. عدد المسلمين في غزوة بدر شقد كانوا؟ 100. راح أعطيك. 1000. لا ترد عليها. 500 314 1400 400. اوكي. 400 لا 500. فكر. كثير سهلة. 1000 314 314 صوت روحك. 314 محمد بيكسبوا. بتصير يا محمد زائد 11 وتايم بيصير ناقص 5. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب.